حط الميه هنا يلا في الجرد. يا سلام. يلا حط ميه تاني. ايه ده وقعت؟ ماشي يلا حط. الاشكال وريني الاشكال كده. نزليه. باظ خرب. خربتوه. يلا حط ميه حط ميه حط ميه. خد هتجيب ميه تاني. يلا ورينا يا عبدو هترسم ايه. املى ده على الاخر. تعالى تعالوا املوا الجراد اللي املوا الجراد اللي تعالوا املوها. املوها يلا ورينا هترسموا ايه. انا حاسس ان انتوا هتعملوا حاجه كويسه. ما هو ده انت المفروض تحطي ميه الاول فيه. حط ميه هنا يا مريم. حط ميه. استنى. يلا امليه بقى هنا اهوت التراب. بس افردي كده. اعملي عليه كده. ايه ده يا توتا؟ توتا مبسوطة. انا هرسم الشغل. هناخد ونحط هنا الرمل ده كده اهو يلا يا ملكة فضي ده اقلبيه كده. اقلبي الجردل. اقلبي الجردل ده. جردل. اقلبي الجردل. قلبت الشكل ده. واو. تعالي يا مريومة. تقول لكم يا لهوي يا لهوي. خدي تعالي. خدي هتغرقي في البحر. تعالي هنا ما تروحيش بعيد. وقعت على وشها. الحمد لله. خير خير خير. هتعيط. تعالي مفيش حاجة حصلت. الجيركن بتاع المية وقع منها او البسبوس ده شايفينه. املوا لها مية يا ملكة. ملكة هتملى مية. انا اللي بيسأل عليا. انا قاعد هنا اهو زي ما انتم شايفين كده لابس القط والحاجات الجميلة دي. ورايا الابراج زي ما انتم شايفين كده. انا قاعد ورا. شايفين العمارة دي؟ انا قاعد وراها على طول. يعني العمارة دي احنا قاعدين وراها. قاعدين صف تاني. ان كل ده في اسكندرية شارع خالد بن الوليد في سيدي بشر. كل ده محجوز فل. اعمل لكم حركة. توتا تعالي هنا وريني بتعملي ايه. لا حط هنا ميه.
برافو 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 برافو، شاطرين. انت وقعتي على وشك يا توته؟ انت جميله يا توته، معلش بعد كده ابقى امشي بالراحه علشان ما تقعيش، ماشي؟ يلا تعالي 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 هنا. عبد الله عامل ايه؟ برافو عليك يا عبد الله. الموجة شديدة، موجة شديدة قوي.